بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم إن شاء الله حنبدأ في هذا التسجيل، حنبدأ في وحدتنا الخامسة. حيكون معنا إن شاء الله 3 دروس. هذه المحاضرة كمان محاضرة أنا حسجلها، والمحاضرة الثالثة حتسجلها أستاذة وحننزل لكم إياها إن شاء الله. تمام. طبعا حنبدأ في الوحدة الخامسة. نفتح صفحة 56 في الكتاب، صفحة 56 في الكتاب. في عنا هنا في صفحة 56 و 57 في عنا فقرة حنقرأها إن شاء الله، وحنجاوب على إيش أسئلتها وعلى الأسئلة الموجودة في الفقرة. وحنحكي كمان برضو عن إيش، عن البروناون referencing، تمام، اللي هو إيش الضمائر العائدة على مين. وحناخد برضو اللي هو إيش السفكس، الادجكتيف سفكس اللي هو اللي بيجي يا اما باي ان جي يا اما بايدي. اوكي. بدنا نقرا هذه الفقره بدايه. حنقراها وحنحكي عن الضمائر هذه الموجوده في الفقره عائده على مين. لذلك حاولوا تركزوا معايا وايش، حاولوا تلقطوا لما اقول لك هنا this، هذا يعود على كذا، فتكونوا انتم ايش عارفينها من خلال الترجمه. It's a fact. إنها حقيقة. Many teenagers take more risks than children and adults. The question is why؟ بقول لك إنها حقيقة، الكثير أو العديد من المراهقين بيخاطروا أكثر من الأطفال ومن البالغين كبار السن يعني. The question is، السؤال هو why؟ To be or not to be. The wow factor اللي هو عامل الدهشة أو عامل إنك تقول أوه واو انبسطت، إنه ما حسيتش في هذا الشعور قبل هيك. Have you ever been in a roller coaster ride؟ اللي هو إيش الرولر كوستر؟ الرولر كوستر هذول اللي زي ما بيسموها برا قطار الموت، هذا اللي بيجي على سكة زي هيك وبلف ويرجع بكمل، هذا إيش بسموه؟ رولر كوستر. بقول لك هل عمرك جربت الرولر كوستر؟ عمرك ركبت في الرولر كوستر؟ How did you feel when you got off؟ كيف شعرت لما نزلت؟ Excited, amazed. This is the wow factor. هذا هو ايش؟ عامل الدهشة. ايش هو لما حكيت this is the wow factor؟ اكيد قصدي بقصد في مين انا؟ This is ثواني بس، ممكن خليكم ماوس معي. تمام. This is the wow factor اللي هو يعود على مين؟ على feeling being amazed or being excited. So إذن يعود على مين عندنا هنا؟ على feeling. على feeling، the feeling of excited, of being excited or amazed. feeling بشكل عام. طيب. The feeling of a pleasure we get when we take and survive a risk. يعني بقول لك شعور السعادة اللي احنا بنشعر فيه لما بنخاطر وبننجو من هذا الخطر. Scientists، العلماء، know that a brain chemical called dopamine causes this feeling of enjoyment. العلماء بيعرفوا انه في ايش زي انزيم، تمام، او شيء هيك ماده كيميائيه بيفرزها الدماغ بنسميها ايش؟ الدوبامين. والاغلب بيعرف ايش يعني الدوبامين، اللي هو ايش اللي بيعطيك السعاده. هذا causes this feeling of enjoyment، هذا الشعور بالمتعه. well حسنا، some scientists believe that dopamine levels are sometimes lower in adolescence than they are in childhood. تمام. بقول لك بعض العلماء بيآمنوا إنه هذا مستويات الدوبامين، تمام، are sometimes lower، أحيانا بتكون منخفضة in adolescence في المراهقين than they are in childhood. they هنا على مين تعود؟ منخفضة يعني زي احنا بقول لك موجوده بكميات منخفضه في المراهقين، ولكن
غير عند الأطفال، هذه الكميات غير عند الأطفال، فهذه الكميات تعود على مين؟ على الدوبامين ليفلز، دوبامين ليفلز، إذا الثانية تعود على الدوبامين ليفلز. تمام. This means that some teenagers might need to take more risks to get the same wow factor. يعني بقول لك بعض المراهقين ايش بيروحوا بيخاطروا اكثر عشان ايش يحصلوا الدوبامين هذا او الواو فاكتور عشان يحصلوا على عامل الدهشة. I just felt like it. انا بس حسيت هيك شعرت فيه. Have you ever done something dangerous? Have you ever done something dangerous or frightening without thinking about what happens next? أنا بقول لك عمرك جربت إشي خطير أو مخيف تمام بدون ما تفكر إيش العواقب أو إيش حيصير بعد هيك. When an adult asks a teenager لما واحد بالغ بيسأل واحد مراهق What were you thinking of when you did that? إيش كنت تفكر لما سويت هيك أنت؟ When you did that إيش هو؟ إذا did that على مين بتعود؟ أيوة على doing something dangerous or frightening. تمام بس يا جماعة عشان الفراغ اللي تحت ماشي مش لسه نظبط نشيل اصبر علينا شوية. anyways الحين الجواب هذا شفتوها انت لا wait a second نشتغل select يا عمي شو اسمه انا ايش سويت انا اسف خلاص انا اسف شوف يلا نكمل كتبناها خلاص كتبناها I just felt like it اللي هو that حكينا doing something dangerous or frightening. A common reply is يعني الرد الشائع هو حنحطه في الفراغ راجعين له هذا but the question misses the point لكن السؤال بيضيع الإجابة because the point is أو المقصد the point is that the teenager might not have been thinking at all لأنه أساساً المراهق يمكن ما يكونش فكر في الموضوع أصلاً أو يكون فكر إيش بده يصير بعد هيك. Okay. The teenager had no intention of taking a risk. يعني المراهق ما كان عنده أي نية إنه يخاطر. It just happened. هي بس صارت. خلص عملها وخلص. It على مين هنا بتعود؟ يلا. It لاين 19 بتعود على عشان نتأكد بس
على ايش؟ it just happened بس حصلت ايش هي؟ taking a risk اللي هي اللي وراها. تمام. it just happened a few years ago قبل عدة سنوات أو قبل سنوات scientists made a surprising discovery. لقولنا اكتشاف مدهش يا جماعة. إيش هو الاكتشاف المدهش تبع العلماء هذولا؟ The teenage brain يعني عقل المراهق goes through many physical changes. بتطور يعني بصير في عنده تطورات physical changes تغيرات physical changes. And some parts of it develop later than others. وبعض أجزاء هذا العقل حكينا تعود على مين وبعض أجزاءه بتتطور إيش قبل الثاني. تمام يعني متفاوتة. إذا it هنا على مين تعود؟ على البرين. تمام. Okay. The last part to fully develop is the frontal cortex. تمام. ايش الكورتكس يا جماعه؟ الكورتكس اللي هو زي ما احنا بنسميها اللي هو في عندنا فص ايمن فص ايسر. تمام. في اللي هو احنا بنعرف فص ايمن وايسر ولكن في شيء اللي هو frontal cortex يعني زي تقول فص ايمن. تمام. في شيء اسمه فص ايمن زي هيك. This is the area of the brain which allows us to do things such as controlling emotions and making good decisions. This على مين تعود؟ على حبيبتنا الفرونتال كورتكس. هذه المنطقة مسؤولة عن ايش؟ of the brain which allows اللي بتسمح لنا احنا us to do things such as بتسمح لنا نسوي اشياء زي controlling emotions التحكم بالعواطف and making good decisions وصنع قرارات جيدة او عمل قرارات جيدة. هيك نعمل clear all drawings close. نكمل هنا. peer pressure ايش يعني peer؟ اللي هو القرين الاقران الاصدقاء الاصحاب. peer pressure اللي هو ضغط الاصحاب او ضغط الاقران. even teenagers who are not usually big risk takers. بقول لك حتى احيانا المراهقين اللي هم مش تعمل مخاطرات زي ما بنقولها many may suddenly do something dangerous because they want to show off or fit in. تلاقيهم فجأة هيك عملوا إشي خطير because they want to show off بدهم يتفاخروا or fit in أو إيش ينضموا لمجموعة أو يتلائموا مع مجموعة fit in. If you look at statistics okay, just a second. تمام. they want to show off or fit in يتفاخر أو يتلائم مع مجموعة. يعني المفروض تصير أصحاب مع مجموعة. يعني والله I want to do this to fit in. يعني زي ما أقول لك بدك أنت تيجي تصاحب مجموعة ناس يقول لك روح ساوي هيك عشان دخلك في المجموعة. فهذا إيش يتلائم fit in أو يتأقلم مع مجموعة. تمام. إذن they هنا تعود على مين؟ على they want to show off اللي هو not big risk takers. They want to show off suddenly do something dangerous because they want to show off اللي هو not big yes not big risk. Okay.
Okay. If you look at statistics, إذا أنت بتطلع على الإحصائيات, boys often take more risks than girls. دائما الأولاد بيخاطروا أكثر من البنات. ليش؟ لأنهم مش حرمات. Perhaps because they don't want to be embarrassed in front of their friends. غالبا لأنهم بدهم مش يكونوا محرجين قدام أصحابهم. Though girls dislike that. على العكس أو بالرغم من ذلك البنات ما بيحبوا هذا الإشي. إذن هنا in front of their friends. مين هم their على مين تعود؟ ايوه يا جماعه انا ليش يعني حاولوا تفكروا فيها. انا لما بحكيك يعني حاولوا تفكروا فيها. اوكي اذا تعود على مين؟ in front of their friends على البويز. تمام. اوكي in front of their friends, though girls dislike that too. Boys are more likely not to wear a seat belt or motorbike helmets. اللي هو بقول لك ايش السيت بيلت؟ اللي هو حزام الامان. بقول لك الاولاد اكثر احتماليه انهم ما يلبسوا حزام الامان او خوذه الدراجه الناريه اللي هو الفيزر. more likely to get into an argument, واكثر احتماليه انهم يخشوا في نقاش او جدال or a fight او قتال. and more likely to carry a weapon, واكثر احتماليه ايضا انهم ايش يحملوا سلاح. smoke and drink يدخنوا ويسكروا يشربوا. but is taking risks really the best way to get people to respect, notice and like you? يقول لك هل فعلا المخاطرة هي أفضل طريقة إنك تخلي الناس يحترموك ويلاحظوك ويحبوك؟ الله أعلم. إيش رأيكم أنتم؟ احكوا لنا. تمام. What you can do. There is no easy solution. فيش حل سهل. But try to make good choices. ولكن حاول إنك تعمل قرارات جيدة. And be independent. وتكون إيش مستقل بذاتك. Don't get pushed into doing things by your friends. لا تروح تسوي أشياء عشان أصحابك خلوك تعملها. Don't get pushed يعني ما تندفعش into doing things عشان تسوي أشياء بسبب أصحابك. فراغ sports, roller coaster, skateboarding, go-karting and trampolining will all give you the same wow factor. كلهم هدول الأشياء حيعطوك الواو فاكتور. تمام. إيش هن هدول الأشياء؟ سبورتس رياضات، رولر كوستر اللي هو قطار الموت، سكيت بوردينج اللي هو إيش السكيت بوردينج؟ سكيت بوردينج يا جماعة السكيت. تمام. اللي هو لوح التزلج. والجو كارتينج اللي هو السيارات الصغيرة هذه اللي دوبك مش عارف ما بتجيش متر في متر بيسرعوا بيخبطوا هدول. تمام. and trampolining اللي هو الترامبولين اللي دائما بتشوفوه في الشوارع الصغار بتحطوا عليه will all give you the same wow factor. and if you are around 17 إذا أنت حوالين 17 stop worrying. كف عن القلق. because your brain has reached the stage where you can more easily make sensible decisions. بتقدر إنك تعمل يعني عقلك وصل لمرحلة إنه صار أسهل إنه يعمل قرارات إيش حساسة بحياتك. You have survived up until now. أنت نجوت لحتى هذه اللحظة. So you have achieved a lot. لذلك أنت حققت الكثير. Well done. أحسنت عملا. أحسنتوا عملا. تمام. الحين بصوا علينا. طلعوا في كتابكم. انتوا تطلعوا في كتابكم. انا ماليش دخل فيها. أنا هدول الفراغات هي عندنا 1 2 3 4 تمام و5. تمام. بدنا ناخذ من هدول
5 جمل ونعبيهم في الفراغات هدول. تمام. طلعوا في كتابكم معاكم شوية وقت تحاولوا ايش تحطوا الفراغات. يلا انا حسبت دقيقة واحدة بس. اوكي، خلينا نشوف اول وحدة. معلش من الكتاب عشان ايش نحطهم جنب بعض. تمام. بقول لك ايش in fact it's a fact يا ربي. Many teenagers take more risks than children and adults. The question is why. السؤال هو لماذا. تمام. في عنا أجوبة اللي هم من A ل G. A I just felt like it. أنا حسيت إنه أنا خلاص أنا حبيت أسوي زي هيك. Have you ever taken a risk to impress your friends. هل عمرك إيش أنت خطرت عشان تبهر أصدقائك. You can get your dopamine fix in lots of other exciting ways. أنت بتقدر إيش تحصل الدوبامين اللي بدك إياه طرق أخرى كثيرة. They encourage us to take more risks. هم شجعونا إنه نخاطر. Check out the latest theories and what you can do about it. يعني تفحص آخر النظريات وإيش أنت ممكن تساوي خلال هذه الأشياء. What has dopamine got to do with you. إيش الدوبامين بيساوي أو إيش الدوبامين ممكن يأثر عليك، في إيش ممكن يأثر عليك أو إيش ممكن يساوي. Girls don't show off very often. البنات ما بيتفاخروا في أغلب الأحيان، على عكس أنا بحسهم يتفاخروا أكثر من الشباب. تمام، هذا رأي شخصي اجتهاد شخصي. تمام. إذن أول واحدة إيش تتوقع تكون الجواب؟ أول واحدة أنا بقول إيش؟ أنا بقول إيه. اللي هو ايش تطلع ايه. check out the latest theories and what you can do about it. يعني احنا بنلاحظ انه دائما هيك لما بيحكي عن مقاله او شيء معين بتلاقي اخر كلمه في المقدمه بيقول لك check out the latest theories. تمام. تمام. اثنين، خلينا نشوف ايش بقولنا هنا في اثنين. اثنين هنا بيقول scientists know that a brain chemical called dopamine causes the feeling of enjoyment. تمام. بيحكوا عن الدوبامين انه بيسبب المتعة. تمام. تمام. ايش ممكن احط في الفراغ عشان بعد هيك يقول لي well some scientists believe that dopamine levels are sometimes lower. okay what انا بقول what has dopamine got to do with you. what has dopamine got to do with you. اللي هو ايش بتطلع F. تمام. 3 What were you thinking of when you did that. A common reply is ايش الcommon reply انه انت ليش سويت هذا الاشي. I just felt like it. تمام. هذول هن اول 3 اجوبه. يلا عشان همسحهم. Here all the problems. تقدر ترجع لها. anyways So, peer pressure. Even teenagers who are not usually big risk takers may suddenly do something. إيش ممكن نحط هنا في الفراغ؟ طلعوا لنا فيهن. دائما يعني غالبا في أغلب الأحيان أنت لما تبدأ جملة مثلا أو تبدأ في مقالة تشوف المقالة بتلاقيه يسألك سؤال قبل ما يعرض لك الفكرة. تمام. فإيش حيكون غالبا اللي هو بي. إيش بي؟
ايش بيقول؟ Have you ever taken a risk to impress your friends؟ هل عمرك خطرت عشان تبهر أصدقائك؟ وآخر واحدة you can get your dopamine fixed by doing this stuff. أنت بتقدر تضبط مستوى الدوبامين في جسمك بإنك تساوي هذه الشغلات واللي هي هذه الشغلات اللي قدامك. تمام؟ هيك بنكون خلصنا من الفقرة اللي في صفحة 57 و 56. بتمنى إذا يعني بتمنى إنه الجمع فيه. إذا حدا عنده أي سؤال يسأل ما يترددش على الخاص، على الكومنتس، على اليوتيوب اللي بتكون. تمام. الحين في عندنا الادجكتيفز، الادجكتيف suffixes. تمام. بداية السفكس هو لاحقة تضاف إلى الكلمة، إلى آخر الكلمة. هذه إيش بنسميها باللغة الإنجليزية suffix. واللي بدرس تمريض بيعرفوا شو الفرق بين السفكس والبريفكس. تمام. adjective suffixes ing and ed. الحين احنا حناخذ بس ال ing وال ed. اثنيناتكم ايش؟ شيء سهل ولذيذ وبسيط، حتستمتعوا فيه إن شاء الله. Many adjectives have an ing or ed suffix. الكثير من الصفات تحتوي على ايش؟ أو تنتهي ب ing أو ed اللاحقة هذه ing أو ed. The ing suffix لاحقة ال ing هذه is often used in adjectives that describe a person, thing or situation. تصف شخص، شيء أو موقف. تمام. نضيف ال ing عندما تكون الكلمة تصف شخصا أو شيئا أو موقفا ما. The ed suffix لاحقة ال ed هذه is often used in adjectives that describe an effect on someone of this person, thing or situation. اللي هو يعني نضيف ed عندما تكون الكلمة تصف أثرا ما على شخص أو شيء أو موقف. تمام. يعني يا جماعة باختصار شديد مش باختصار شديد، هو باختصار شديد ولكن هذا المختصر معنا. تمام. اللي احنا بيكون معانا وبس يعني. تمام. مش حيكون بشكل عام يعني. بكره لو طلعتوا مش حتلتزموا باللي مكتوب هنا بس مش باللي حاحكيها الحين. تمام. يعني اللي حاحكيها الحين مش شامل ولكن هو المطلوب اللي بدي اياه انا. تمام. الاي ان جي بتيجي مع غير العاقل، الادجكتيف اللي بينتهي باي ان جي مع غير العاقل، والادجكتيف اللي بينتهي باي دي مع العاقل. تمام. only. طلعونا هنا على السؤال. it was a really فراغ. هاي بدي نستخدم excite. it was a really فراغ match. احنا بنقول it was a really exciting match ولا it was a really excited match. بنقول هل كان ممتعا ولا كان يعني was exciting. تمام. بنقول ايش؟ ممتعا. تمام. ولا الماتش كان ممتع ولا الماتش كان متسلي؟ الماتش كان ايش؟ ممتع. اللي هو ايش بنقول؟ exciting. ولكن everyone was excited كان ايش مثلا متسلي او مبهر او مبسوط بالشيء هذا، كان فرحانين. when our team scored a goal in the last minute لما سجلوا هدف في الدقيقة الأخيرة. I am not like my friends. أنا مش زي أصحابي. I hate فراغ things. تمام. اللي بدنا نستخدم frighten. frighten هنا حتصف مين؟ حتصف things. things عاقل ولا غير عاقل؟ غير عاقل. إذا إيش بنستخدم؟ frightening. frightening things. I am too فراغ to go in a roller coaster ride. I am too. يوصف نفسه عاقل ولا غير عاقل؟ عاقل. إذا إيش بدي أقول؟ frightened. I am too frightened. The skate park was فراغ. amazed. the skate park تمام اللي هو زي منتزه التزلج. تمام. was ايش؟ ing. ليش؟ لأنه غير عاقل. amazing. we were amazed by how big it was.
We are فراغ by the statistics. We are إحنا نصف نفسنا surprised مندهشين. It's إيش that boys take more risks than girls. إنه it's surprising that boys الأولاد بيخاطروا أكثر من البنات. I feel فراغ كان embarrass. I feel فراغ when I wear my bicycle helmet. أنا بشعر بالإحراج. أنا بصف نفسي. I feel embarrassed. Sorry. I feel embarrassed. It's embarrassing. ليش ما؟ تمام. هيك بتكون درسنا إن شاء الله خلص. طبعا هذا الدرس في صفحة 57 والأسئلة هذه موجودة برضه في صفحة 57 سؤال 6 أول سؤال فوق. تمام. هيك بكون خلصت درسنا تبع اليوم إن شاء الله. ضل علي كمان درس أنزل فيها إن شاء الله اليوم برضه حنزله وبالتوفيق للجميع إن شاء الله. طيب. أي حد عنده سؤال يا جماعة يخجلش نزلنا إياه نكتب لي إياه ابعث لي على الخاص بس ابعث لي على طول على الخاص قول لي بدك على طول. تمام.